السلام عليكم، مرحبا بجميع المتتبعين والمتتبعات ديال قناتنا قناة نفيسة. اكيد مع وصفات طبيعيه، وصفات مجربه 1000%. اليوم جبنا لكم احسن وصفه اللي غادي تنفعكم بالنسبه للبرد، الكحه، السعال، الرشح، ضيق التنفس، الناس اللي عندهم الروماتيزم، عندهم السياتيك، الناس اللي عندهم مشكل ديال البروده، اللي عندهم الام المفاصل والركب. هذه الوصفه جد رائعه وسحريه، والاكثر من ذلك جد فعاله من اول استعمال. صالحه للكبار والصغار، خاصه مع هذه الموجه ديال البرد القارس اللي ولينا تنعانيو منها. الله يقدرنا معها وصافي. نتمنى انكم تاخذوا معايا ورقه وقلم باش نبداو على بركه الله. اول مكون اللي غادي نحتاجوه هو حبه البركه، الحبه السوداء، الكمون الاسود، فوائده كثيره وعديده، والاكثر من ذلك انه تيقينا من عده امراض اللي من بينها السرطانات بشتى الاشكال ديالها والانواع ديالها. تيحمينا من مشكل ديال البنكرياس والامراض اللي كتقدر انها تجينا فيها الشيء اللي تنكونوا اكثر عرضه المشاكل ديال السكري. هادشي علاش كنصحكم انكم تاخذوه وتستعملوه. وغادي نحتاجوا منه 150 غرام. غادي نضيفوا على هاد المكونات اللي عندنا مكون اخر اللي هو تينفع للقولون، مهدئ للعصب والقلق والتوتر العصبيه، اللي هي الزرارع. ملي كنقول زرارع كنقول نافع، حبه حلاوه، وتنقول شويه ديال زنجلان. هاد المكونات ضروري ما نستعملوهم في الخبز وفي التغذيه ديالنا، نظرا للفيتامينات اللي فيهم واللي كيخلصوا حتى من البرد القديم، خاصه عند الرجال اللي تيكونوا كبارين في السن. وغادي نحتاجوا منهم 30 غرام. غادي نضيف على هاد المكونات اللي عندنا مكون اخر واللي قليل دابا ديال الناس اللي تيستعملوه واللي تعرفوه، اللي هو خدنجال اولا خنجلان، كل واحد واشنو كيسميه. هو من بين المشروبات الرائعه اللي كانوا كيديروا الناس الوالا ضروري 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 من وراء صلاه العشاء، وما كانش غير هكاكين، انما لفوائده الكثيره والعديده، خاصه بالنسبه للرجال عند تقدم في السن، الشيء اللي كيحميهم من عده امراض اللي من بينها مشكل البرد القديم اللي تيكون تيعشش لينا في الذات ديالنا. وغادي نحتاجو منه 30 غرام. هاد المكونات كامله غادي نضيفوا عليهم مكون اخر اللي تا هو رائع للرب وضيق التنفس، وغادي نحتاجو حبوب اللقاح. دائما تناخدوها تتكون جديده، ودائما تنحاولوا اننا نمزجوها مع اشياء اخرى، يعني ما نتناولوهاش بوحديتها، انما الفعاليه ديالها كتكون ملي كتمزج مع مكونات اخرى بحال هاد الوصفه اللي كتكون مركبه، وكتعتبر احسن وصفه خماسيه باش كتقوي لنا المناعه ديالنا. وغادي نحتاجو منها 100 غرام. هاد المكونات كامله كنشدوها، كناخدو ربع كيلو من العسل الحر. بالنسبه للناس الكبار كياخذوا العسل ديال الدغموس، اما بالنسبه للناس اللي تيكونوا باقيين شباب فمن الافضل انهم ياخذوا العسل ديال الليمون. وكدير الا كنا غادي نديروها للصغار كنديروا العسل ديال الليمون، كنا غادي نديروها للشياب، والناس الكبارين كنديروا العسل ديال الدغموس، لانه تيكون احسن وافضل واقوى في المفعول ديالو. من بعد ما كنخلطوها كنبقاو كنتناولوها اولا تناخذوا منها من الليل معلقه. هذه الوصفه الاولى. اما بالنسبه للناس اللي عندهم السكري يكتفيوا بباقي المكونات الاخرى، ويحيدوا العسل ويحيدوا حبوب اللقاح، يعتمدوا غير على باقي المكونات الاخرى، كياخذوها في كاس ديال الحليب اللي كيكون فايض. وغادي نضيف وصفه اخرى حتى هي رائعه، مسخنه بشكل كبير للجسم وقويه للمناعه وتتنفع في هذا البرد حتى هي. غادي تحتاجي الزعتر البلدي، كناخذوا منه 30 غرام. دابا ما بقاوش نهائيا الناس كيستعملوه لا في الاكل ولا في الطبخ ولا في المشروبات الصباحيه. بكري كان من بين اهم الاشياء اللي كنا كنديرو في الحليب بالاخص، حتى بالنسبه للكبار ولا الصغار، ضروري ديك الرويحه ديال الحليب بالزعتر ما ألذها وما افضلها. غادي نضيف على هاد المكونات ديالنا جوزة الطيب، يعني الكوزه كترخي الاعصاب. دابا راه حنا ولينا فاتنا الاعصاب الهين، ولا كلشي على اعصابو، قلق، توتر ديال بنادم عنده الخطر لتا حاجه، مع ان كلشي موجود بنادم عنده الخطر لتا حاجه. غادي نحتاجو منها 30 غرام.
نضيفوا على هاد المكونات كامله القسط الهندي. القسط الهندي من بين الاشياء اللي كتقتل لينا الخلايا السرطانيه اللي تتكون ظاهره في الجسم ديالنا، وفي نفس الوقت كتنفعنا بشكل كبير في تقويه المناعه، لان المناعه الا كانت ضعيفه كنكونوا اكثر عرضه لعده امراض، وللاسف الشديد اللي تيصعب العلاج ديالها. وغادي نحتاجو منه 30 غرام، غير هو كناخدو الكحل ما كناخدوش البيض. غادي نضيفو على هاد المكونات اللي عندنا مكون اخر واللي للاسف الشديد ما تيستعملش بكثره في البرد، او مبقاوش هاد الجيل اللي طالع تيعرفوه، هو خنجلان رائع سخون للجسم، كيسخن الجسم ديالنا داخليا، ما بقاش غير في اللبس فقط. وغادي نحتاجو منه 30 غرام حتى هو. غادي نضيفو على هاد المكونات ديالنا مكون اخر وتا هو مقوي للرجال بالاخص، اللي هو الجينسينغ، اللي رائع لجميع المشاكل خاصة مع تقدم في السن، وتعدل لنا حتى مستوى السكر في الدم، وتينفع بكثرة للتخلص من الخلايا الضارة، واكيد نتوما راكم عارفين علاش كنتكلم. وغادي نحتاج منه حتى هو 30 غرام. هاد المكونات كامله غادي ناخذ معاها العسل الحر، وغادي نضيفو معاه واحد نصف كيلو من العسل الحر. الناس اللي عندهم سكري كيف سبق وذكرت ما تستعملوش العسل الحر، انما اكتفيو بهاد المكونات فقط. واكيد حاولوا ما امكن انه يكون عسل حقيقي. ممكن الا بغيتو تخلطوا هاد الوصفه بالعسل بالنسبه للناس العاديين، كنخلطوا هاد المكونات ومن بعد كنشدوهم كنديروهم في واحد القرعه زجاجيه، وملي تنكونوا كنطحنوا غير القياس او القدر اللي غادي نستعملوه فقط. ومن بعد تنبداو في الاستعمال ديالو من الليل دائما كنخلطوا معلقه، ما كنشربوش من وراها الماء، ودائما كنحاولوا اننا ندوزوها بالحليب اللي كيكون فايض او مشروب اللي تيكون مطبوخ من الاعشاب، تيكون دافي، الشيء اللي تعطينا ديك السخونيه في الجسم ديالنا، كيخلصنا من الالتهابات سواء الرئويه او اللي تتكون في المفاصل، وتيحل لنا حتى الالام اللي تتكون في العظام ديالنا، لانه عارفين دابا مع البرد بزاف الناس كيبداو كيعانيو من الام الظهر، الركب، الرقبه. ونحاولوا ما امكن اننا ندهنوا بزيوت خارجيه ونستعملوا وصفات خارجيه المشكل ديال البروده والمشكل ديال السياتيك، الشيء اللي كيخلينا اننا في صحه جيده. ونتمنوا ان هذه الموجه ديال البرد تدوز دغيا، لانه فريمون هو جبدنا بالمعقول. ولكن راه ما كل شيء ما نقدروش نقول ان الصيف احسن من الشتاء، لان انا شخصيا من الناس اللي كيبغيو الشتاء واللي تعجبهم البرد بزاف، ومن محبين ديال فصل الشتاء رغم المعاناة. كنقول لكم فصل الشتاء سعيد، والله يقدرنا معاكم، الله يقدرنا معاه، خاصة هذيك الفيقة ديال الصباح واللي عنده شي راجل تهلا فيه ودير ليه هاد الوصفات وترد عليه الخبر. ما بقى لي غنودعكم والى اللقاء.